السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دخل رجل الجنة بكلب أسقاه، فكيف بمن يسقي إنسانا يا إخوة؟ وكيف إذا كان هذا الإنسان مسلما؟ وكيف إذا كان هذا المسلم قريبا؟ وكيف إذا كان هذا القريب ممن تجب عليه النفقة كالوالدين والزوجة والأولاد؟ فأبشر يا من تنفق على أهلك بأعظم الأجر والثواب عند الله سبحانه وتعالى، فقد دخلت من أعظم أبواب الصدقة أجرا، وهو الإنفاق على الأهل. قال صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله، وكالصائم الذي لا يفطر، وكالقائم الذي لا يفتر، يعني عن قيام الليل. قال أهل العلم: ويدخل في هذا الذي ينفق على أهله وأولاده وبناته، فإن عمله أحب إلى الله سبحانه وتعالى وأعظم عند الله من الإنفاق على الأرامل والمساكين.